السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا في لا ديريفابيليتي دون فونكسيون. حنا ديما كنكملوا في لو كور، ماشي غير لو كور اكزرسيس. اذا جو بونس دابا وصلنا لا بارتي 23 جو بونس. اذا راه مرتبين بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3، الناس اللي ما شافتش الفيديو اللي فات تمشي تشوفهم. اذا كنظن هذه هي اخر فقره بالنسبه للدرس هذا. في الدرس ديال لا ديريفابيليتي دون فونكسيون في الاولى بكالوريا كنديروا اشاره واحد ليكواسيون ديفيرونسيال، واحد المعادله تفاضليه. شنو هي المعادله التفاضليه؟ شنو النوع؟ كاين عده معادلات التفاضليه غادي غنشوفوا دا سبيسيال في البكالوريا ان شاء الله خاص بالمعادلات التفاضليه، ولكن دابا غير في هذه الفقره هذه غادي نشيروا نوع واحد من المعادلات التفاضليه، لي زيكواسيون ديفيرونسيال. اذا غادي نشوفوا ليكواسيون ديفيرونسيال. L'équation différentielle qui s'écrit de cette façon. Il est y c'est long زائد oméga au carré y كتساوي 0. إذا نشوفوا l'équation différentielle. شنو هو المجهول هنا؟ المجهول ديال هاد ليكواسيون علاش سميناها ماشي ايكواسيون عاديه، سميناها ايكواسيون ديفيرونسيال، معادله تفاضليه. إذا معادله تفاضليه. مزيان نعرف المصطلحات الفرنسيه والعربيه. معادله تفاضليه. علاش سميناها معادله تفاضليه؟ حيت المجهول هو عباره عن داله. المجهول هو عباره عن داله. حنا عاده كيكون عندنا المجهول هو عباره عن عدد حقيقي ولا عدد، نشوفوا ان شاء الله العام باجي نشوفوا عدد عقدي. اذا غادي كيكون عندي عباره عن عدد. دابا هنا المجهول هو عباره عن داله رمزنا لها بإيكغيك. اوكي، غادي يكون المجهول هو إيكغيك. هنا إيكغيك هو شكون إيكغيك؟ إيكغيك عباره عن داله بدلاله اكس. انا كنعاودها وكنقولها بليزيور فوا. اذا إيكغيك ماشي عباره عن عدد، y عباره عن داله. c'est une fonction y. c'est une fonction qui s'écrit بطبيعه الحال en fonction de x. y ديال x. اوكي، اذا هنا شكون هي لا فونكسيون y اللي الا مشيتي عوضتي بها هنا في هذه المعادله تلقاها كتساوي 0. يعني باش تعوض بالداله المشتقه ديالها الثانيه y سكوند، المشتقه الثانيه زائد اوميغا اس 2. اوميغا عباره عن عدد، اوميغا عباره عن عدد مضروبه فاش في إيكغيك كتساوي شحال؟ 0. إيكغيك هي المجهول، هي الداله. شكون هي الداله اللي الا خديتي المشتقه الثانيه ديالها عوضتيها هنا ودرتي لها زائد اوميغا اس 2 زائد واحد العدد، عدد اس 2، عدد ينتمي الى عدد اس 2، ضربتيه في الداله تلقاها شحال كتساوي 0. اوكي، اذا اللي خاصك تعرفوا هنا حاجه وحده، اللي خاصك تعرف بان المجهول هنا، المجهول اللي كنقلبوا عليه هو عباره عن داله كتكتب بدلاله اكس، ماشي عباره عن عدد، عباره عن داله. وهذه هي شنو؟ y سكوند. الداله المشتقه الثانيه زائد اوميغا اس 2 مضروبه في y هي الداله اللي كنقلبوا عليها كتساوي 0. اذا كنقولوا بان هذه المعادله التفاضليه مالها admet une infinité de solutions. عندنا ما لا نهايه من الحلول. qui s'écrivent يعني كيتكتبوا على شكل ماذا؟ ما لا نهايه. عندنا ماشي غير حل واحد، عندنا ما لا نهايه من الحلول. كيتكتبوا على شكل y دو x بطبيعه الحال. y دو x كتساوي a، واحد العدد a ينتمي الى a مضروبه في كوسينوس ديال اش؟ ديال اوميغا مضروبه في x. حيت حنا قلنا y هي عباره عن داله زائد b سينوس ديال اوميغا x tel que a و b عباره عن اعداد تنتمي الى r. صافي، اذا tel que بحيث. اذا دابا هذه المعادله التفاضليه، هذه ليكواسيون ديفيرونسيال admet une infinité de solutions، عندها ما لا نهايه من الحلول. شكون هما هاد الحلول؟ هما y دو x اللي كيتكتبوا على شكل y دو x كتساوي a عباره عن عدد a فوا كوسينوس اوميغا x زائد b سينوس اوميغا x. اش كتلاحظوا؟ كتكتب باش تحفظوا شويه، تحفظوا الطريقه كيفاش كيتكتب الحل ديال هذه المعادله التفاضليه. عدد فوا كوسينوس ديال من؟ شي عدد مضروب في x اوميغا x. شكون هو هذا العدد؟ هو هذا
ولكن ماشي اوميغا اس 2. بحال خديتي الغاسين، بحال خديتي الغاسين ديالها، الغاسين مع اس 2 شطرا ليه مشى شنو بقات؟ اوميغا. ما درتش اوميغا اس 2، خديت غير اوميغا، بحال خديت الغاسين ديال هاد العدد زائد ب سينوس نفس الشيء اوميغا اكس، بحيث ا و ب تنتمي الى ا. اشاك فوا نعوض ا و ب نحصل على سوليسيون. نعطي ا كتساوي 5 ونعطي ب كتساوي 7، نعوض ا هي 5 كوسينوس اوميغا اكس زائد 7. هذا سي اون سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. اشاك فوا اون موديفي ا اي بي نعطيهم اعداد حقيقيه، اشاك فوا نعطي ا و ب قيمه جوج القيم بطبيعه الحال، غنحصل على حل لهاد المعادله التفاضليه. اوكي متفقين؟ اذا دابا شنو قلنا؟ هاد المعادله التفاضليه، هاد l'équation différentielle admet une infinité de solutions qui s'écrivent de cette façon: y de x égale a cosinus oméga x زائد b sinus oméga x. اوكي لو بغيتي تتاكد بانها عباره عن حل بصح، لو بغيتي تتاكد بان هذه فريمون ديمونستراسيون، لو بغيتي تتاكد بانها عباره عن حل هاد الداله هذه y، شنو تمشي دير؟ تمشي تعوضها. ملي كنبغيو نتاكدوا بانها عباره عن حل شي حاجه، عباره عن حل المعادله، اش كنمشيو كنديروا التعويض. الا كانت كتحقق المعادله اذا فهي حل. يلا نمشيو نعوضوا هاد y. باش نعوضوها y دو x y، ولكن خاصني y سكوند باش نعوض y سكوند. اذا نمشي نقلب على y سكوند. الا كانت y هي هادي y دو x هي هادي a cosinus oméga x زائد b سينوس اوميغا اكس. عاد كتبتها شحال هي y بريم، الداله المشتقه الاولى ديالها، الداله المشتقه الاولى. يلا ندير الاشتقاق. اش كنديرو في الاشتقاق ديال الكوسينوس؟ بالنسبه لهذا الفيديو الاولى علوم اقتصاديه ما عندها ما دير به، ما تشوفوش. اولى علوم اقتصاديه ما عندوش في البروغرام هاد الفقره هادي. اولى علوم عاديه تشوف، اولى علوم اقتصاديه ما عندهمش هاد الفقره هادي. اذا y بريم دو اكس داله مشتقه الاولى، اش كنمشي كنديرو؟ كنشتقوا هذه اللي لاصقه في كوسينوس. شنو هي الاشتقاق ديال اوميغا اكس؟ الاشتقاق ديال 5 اكس هو 5، الاشتقاق ديال 3 اكس هو 3، الاشتقاق ديال ناقص 7 اكس هو ناقص 7، الاشتقاق ديال اوميغا اكس هو اوميغا. كنشتقوا هذه الاشتقاق ديال اوميغا اكس هو اوميغا. عقل على اوميغا، ها هي خرجت اوميغا، تخرج هنا غتولي عندي ا مضروبه في اوميغا، حيت الاشتقاق ديال اوميغا اكس هي اوميغا. عندي قاعده الاشتقاق ديال كوسينوس ا اكس بلس بي. الاشتقاق ديال اش كنديرو؟ قيدوا معايا القاعده هذه. كنشتق هذه. شنو هو الاشتقاق ديال هذه؟ الاشتقاق ديال ا اكس بلس بي، الاشتقاق ديال ا اكس هو ا، والاشتقاق ديال بي هو زيرو. اذا الاشتقاق ديال هذه كلها هو ا. اوكي هو ا، انا ندير ا. وشنو هو الاشتقاق ديال كوسينوس؟ الاشتقاق ديال كوسينوس هو ناقص سينوس. هذه الدائره المثلثيه. هنا كيكون عندي سينوس كوس موان سين موان كوس، وكالديريفي كتمشي هكا. هذه الديريفاسيون، هذه الديريفاسيون. الاشتقاق ديال سين هو كوس، الاشتقاق ديال كوس هو موان سين، الاشتقاق ديال ناقص سين هو موان كوس، الاشتقاق ديال موان كوس هو سين. سير الديريفاسيون هكا بهذه الطريقه هذه. الاشتقاق ديال كوس هو ناقص سين، اذا ناقص ا سينوس ديال ا اكس بلس بي. السينوس ديال هذيك النيت كتبقى. ها القاعده الاولى. القاعده الثانيه، الا كانت هذه المره عندي ماشي الاشتقاق ديال الكوسينوس، الاشتقاق ديال السينوس. شحال كتساوي؟ نفس الشيء، الاشتقاق ديال ا اكس بلس بي هو ا، هو ا. شحال هو الاشتقاق ديال السينوس؟ ها السينوس، الاشتقاق ديال السينوس هو كوسينوس، اذا كوسينوس ا كوسينوس ديال ا اكس بلس بي. هنا الاشتقاق ديال اوميغا اكس هو اوميغا، هي اوميغا تخرج تولي اوميغا ا، والاشتقاق ديال كوسينوس هو ناقص سينوس، اذا ناقص اوميغا ا سينوس ديال اوميغا اكس. ما نديرش زائد، ما عرفتش. الاشتقاق ديال اوميغا اكس هو اوميغا، والاشتقاق ديال السينوس هو كوس، اذا بلوس بي اوميغا خرجات
كوس سينوس ديال اوميغا اكس. انا درت الاشتقاق ديال ايكغيك دو اكس، المشتقه الاولى هذه. ندير المشتقه الثانيه. شنو هي المشتقه الثانيه؟ هي تمشي تاخذ المشتقه وديرها الاشتقاق عاوتاني اون نوتر فوا. كاينه المشتقه الثالثه والمشتقه الرابعه والمشتقه الخامسه والمشتقه السادسه. ديما شق تزيد تشتق تلقى مشتقه اخرى. ايكغيك دو اكس لا شقيتيها تلقى ايكغيك بريم دو اكس. ايكغيك بريم دو اكس لا عاودتي شقيتيها تلقى ايكغيك سكوند. ايكغيك سكوند يلا نشقوا هذه باش نلقى ايكغيك سكوند. نفس الشيء الشقيق ديال اوميغا اكس هو اوميغا سين، الشقيق ديال سينوس هو كوس. اذا غتولي عندي كوس واوميغا خرجت تتلاقى مع الاوميغا، اوميغا خرجت تتلاقى مع اوميغا واحده اخرى تولي اوميغا اس 2. اذا ناقص اوميغا اس 2 ا الشقيق ديال سينوس قلنا هو الكوس دو اوميغا اكس. انا ما ندير لا زائد لا والو. تنشوف شنو يبقى. الشقيق ديال اوميغا اكس هو اوميغا، هي اوميغا تخرج تلقى مع اوميغا تولي اوميغا اس 2. الشقيق ديال كوسينوس هو ناقص سينوس، اذا ناقص ب اوميغا اس 2 سينوس دو اوميغا اكس. انا دابا ولات عندي ايكغيك سكوند دو اكس، نمشي نعوض انا زائد اوميغا اس 2 ونضرب في ايكغيك. شكون هو ايكغيك؟ والو. انا نمشيو نديرو التعويض. ايكغيك سكوند، شكون هي ايكغيك سكوند؟ ياك ناقص اوميغا اس 2 ا كوسينوس اوميغا اكس ناقص ب اوميغا اس 2 سينوس دو اوميغا اكس زائد اوميغا اس 2 مضروبه في ايكغيك. ايكغيك شكون هي ايكغيك؟ هي نمشي نعوض بها ا كوسينوس اوميغا اكس بلس ب سينوس اوميغا اكس. تساوي ما عرفناش واش كتساوي زيرو. الا ساوات زيرو يعني راه التعويض يعني هاد ايكغيك دو اكس عوضت بها وعوضت بدال المشتقه الثانيه ديالها ولقيتها كتحقق المعادله. ما عرفناش واش كتساوي زيرو. الا ساوات زيرو الوغ سي بون. ايكغيك دو اكس هذا راه سي اون سوليسيون، فريمون سي اون سوليسيون. اذا نشوف واش كتساوي زيرو. اذا ننشر هذيك. اذا ايكال هذه نخليها ناقص اوميغا اس 2 ا كوسينوس اوميغا اكس ناقص ب اوميغا اس 2 سينوس اوميغا اكس زائد ا اوميغا اس 2 كوسينوس اوميغا اكس زائد ب اوميغا اس 2 كنشر. فوالا اش كتلاحظ هنا ناقص اوميغا ا كوسينوس اس 2 زائد ا اوميغا اس 2 هادو عددا متقابلان هما مشاو. ناقص ب اوميغا اس 2 سينوس اوميغا اكس زائد ب اوميغا اس 2 عددا متقابلان. اذا شحال كتساوي؟ زيرو. اذا فريمون مشينا عوضنا الايكغيك دو اكس وعوضنا بدلنا المشتقه الثانيه ديالها لقينا فريمون il vérifie cette solution vérifie bien l'équation différentielle. Alors هاد y de x c'est une solution ماشي c'est la forme des solutions. احسن حاجه هي الجملات هذه هي la forme ديال les solutions de cette équation différentielle. دابا l'équation différentielle شحال عندنا من solution؟ عندنا une infinité de solutions. الشكل العام ديال لي سوليسيون كيتكتب بهذه الطريقه هذه. y de x كتساوي a كوسينوس اوميغا x زائد b سينوس اوميغا x تيل كو a و b عباره عن اعداد حقيقيه تنتمي الى r. يعني صافي متفقين؟ حنا درنا حتى لا ديمونستراسيون. اوكي دابا نمشيو نشوفوا هاد نشوفوا quelques exemples قبل ما ندوز ليكزارسيس. نمسح هنا في البلاصه ديمونستراسيون. حاولوا ديروا لا ديمونستراسيون راه تري امبورطون. اوكي نخلي هذا مكتوب. اذا اكزومبل اذا اول اكزومبل شنو كانت عندي؟ y سكوند زائد 4 y كتساوي زيرو. سي بيان فوالا مكتوبه مقاده. شنو هما لي سوليسيون دو سيت؟ شنو قال لك السؤال؟ ريزودر لي زيكواسيون ديفرونسيال. حل المعادلات التفاضليه التاليه. نشوفوا بروميير اكزومبل هو هذا. اذا نحاولوا نكتبوها بهذه الطريقه هذه. ها هي y سكوند زائد 4. شنو هي 4 باش نديرها اس 2 باش ندير اوميغا اس 2
4 هي 2 أس 2 y كتساوي 0. Alors l'ensemble de solutions. Alors l'ensemble de solutions. يعني مجموعة الحلول de cette équation différentielle, بلا ما تبقى تكتب différentielle كاملة ديري diff de cette équation différentielle et les fonctions, شنو هما هادو les fonctions شنو هما les fonctions y de quoi y de x égale واحد العدد a quelconque a cosinus راني مزال نكتبو قدامي a cosinus de quoi ديال اوميغا ماشي اوميغا أس 2 غير اوميغا حيد أس 2 هاي حيد أس 2 شكون هي هنا شكون اللي كيلعب الدور ديال اوميغا هو جوج اذا جوج مضروبه في اكس زائد بي سينوس ديال اوميغا هي جوج اكس tel que AB appartient à R. Très bien, voilà. Il a dit l'ensemble de solutions y de x égale. Très vite, ماشي شي حاجة كثيرة. سهل. اوكي، يعني انت خاصك تكتب ليكواسيون ديفيرونسيال ديالتك، هذيك المعادلة التفاضلية ديالك اللي كتحلها، خاصك تكتبها على هذا الشكل. باش تبان لك، خاصك ضروري ما تكتبها على هذا الشكل. y سكوند زائد اوميغا أس 2 y كتساوي 0 باش يبان لك الحل ديالها. متفقين؟ شوفوا ليكزومبل 2. Exemple 2, voilà. Donc, y seconde زائد واحد على جوج y كتساوي 0. شنو نديرو؟ نكتبوها على شكل، ندير هذاك نبين هاد أس 2. هنا قبيله 4 كانت ساهله نكتبها على شكل جوج أس 2. كون كان عندي 5 مثلا 5 ما يكملش تكتب على شكل أس 2. شنو نديرو لها؟ نديرو لها الغاسين ونديرو أس 2 بحال ما درنا والو. غاسين ونزيدو أس 2 حيت الغاسين مع أس 2 بحال ما درتي والو. إذا هنا شنو تولي عندي هادي؟ y سكوند كتساوي زائد كوا غاسين ديال 1 دومي أس 2 حيت الغاسين مع أس 2 بحال ما كاين والو بحال ما درنا والو. y كتساوي 0. احنا واش كتبنا على هذا الشكل y سكوند زائد ضروري ما تكون زائد حيت الا درتي ناقص معادله تفاضليه اخرى هضره اخرى ما عندها حتى علاقه مع هادشي. اذا زائد اوميغا أس 2. شكون اللي كيلعب الدور ديال اوميغا تما؟ شكون اللي كيحيد أس 2؟ حيد أس 2. شكون اللي كيلعب الدور ديال اوميغا؟ هو غاسين ديال 1 دومي y تساوي 0. اذا شنو نقولوا هنا؟ l'ensemble des fonctions. الحلول هما عباره عن دي فونكسيون. لونسومبل خاصك تعرف تكتب الطريقه حتى تعرف بان الحلول هما عباره عن دي فونكسيون. لونسومبل دي فونكسيون سوليسيون دي فونكسيون اللي هما سوليسيون de cette équation différentielle et يعني l'ensemble des fonctions عبر على راسك خاصك تعرف تعبر. L'ensemble des fonctions solutions de cette équation est y de x كتساوي a cosinus اوميغا. شكون اللي كيلعب الدور ديال اوميغا؟ هو غاسين ديال 1 دومي x زائد b سينوس ديال اوميغا هي غاسين 1 دومي de x tel que دائما ما ننساش هاد القضيه هادي tel que AB appartient à R. اوكي ممكن نقادو هاد غاسين 1 دومي. شحال هي غاسين 1 دومي؟ نحسبها فيت في غاسين 1 دومي. غاسين 1 دومي ندخل غاسين هي غاسين واحد على غاسين 2. ضرب في المرافق ضرب في جذر جوج الفوق وضرب في جذر جوج لتحت. اذا نعطيك جذر جوج على جوج ممكن نكتبوها هكا سيتادير y نعاود نكتبها سيتادير y دو x égale a cosinus ديال جذر جوج على جوج دو x زائد b سينوس جذر جوج على جوج دو x tel que a b appartient à R. L'exemple 2, voilà, l'exemple 2, voilà.
شوفوا ليكزومبل 3. خذوا لي نوت. راه ما كنتيش كتحرك السيلو وتاخذ لي نوت معايا ودير غتضيع وقتك. يسد لا فيديو سير تنعس احسن لك. اذا شوفوا تخوازيامون إيكغيك سكوند كتساوي ناقص 9 على 4 إيكغيك. هادي خاصني نقادها شي شويه، نكتبها ديما ليكواسيون ديفيرونسيال ديالك خاصك تقادها بهاد الطريقه هادي. اذا يلاه شنو تولي عندي هادي إيكغيك سكوند، نجيب هاد ناقص 9 على 4 نجيب هاد الجهه زائد 9 على 4 إيكغيك كتساوي 0. نكتبوها على شكل أس 2، نديرو ديك اللعبه ديال أس 2. إذا شنو ولات عندي إيكغيك سكوند زائد 9 على 4. 9 شنو هي اللي أس 2 تعطيك 9 هي 3 و4 هي 2. إذا هي 3 على 2 الكل أس 2 إيكغيك كتساوي. إذا حنا كتبنا ليكواسيون ديفيرونسيال في بهذيك الطريقه. شكون اللي كتلعب الدور ديال أوميغا هي 3 على 2. إذا نقولو l'ensemble des fonctions solution مجموعة الدوال هي حل de cette équation différentielle et شنو هي y de x égale a cosinus. خاصك تكون حافظ لا فورم cosinus اوميغا. شكون اللي كيلعب الدور ديال اوميغا هو 3 على 2. اذا 3 على 2 x زائد b سينوس 3 على 2 اكس. اللي كيلعب الدور ديال اوميغا كنقولها وكنعاودها هو اللي كيكون تحت اس 2 هو 3 على 2 tel que slash a appartient à R ou b تاهي appartient à C'était l'exemple 3. نشوفوا l'exemple 4 دائما نفس الطريقه. Voilà l'exemple 4. Exemple 4 هو هذا y سكوند كتساوي ناقص 8 y حتى هو بنفس الطريقه. حاول نكتبها بهذه الطريقه هذه، نجيب كلشي لهاد تكون ايكال 0. بالعاني كيعطيني ليكواسيون ديفيرونسيال مخربقه، نقادها يعني عاد نشوف الحل. اذا y سكوند زائد نجيب ناقص 8 اذا تولي زائد 8 y. 8 شكون هو اللي نديرو ليه أس 2 يعطيني 8؟ ما عرفتوش ندير الغاسين وندير أس 2. ديما ما عرفتيش هذاك العدد ديال أس 2 دير الغاسين وزيد أس 2 ساهل. دير الغاسين وزيد أس 2. إذا شنو تولي عندي فين y سكوند زائد غاسين 8 أس 2. هذه هي بحال زدت الغاسين وزدت أس 2 بحال ما درت والو. شكون اللي كيلعب الدور ديال أوميغا؟ y سكوند زائد أس 2 شكون هو أوميغا هو غاسين 8. صافي متفقين. اذا نمشي نعوض هنا اوميغا باش بغاسين 8 في الشكل العام ديال الحلول. اذا شنو نقولوا هنا l'ensemble des solutions des fonctions solutions l'ensemble des fonctions solutions de cette équation différentielle diff et y tout seul a cosinus ديال اوميغا هو غاسين 8 x زائد b سينوس ديال غاسين 8 x tel que دائما a و b appartient à R. شي ما قلتيش a و b appartient à R راه الاجابه ما عندكش كامله. ديما حدد a و b، ديما كتكتبها، ديما تنساهاش، تكون عندك لا ريداكسيون مقاده. هاد غاسين 8 واش ممكن نبسطوها غاسين 8 ما نخليش غاسين 8؟ اذا هي غاسين 8 شوف بحال عندك غاسين ديال 4 بجوج، بحال عندك فرق غاسين 4 في غاسين 2. شحال هي غاسين 4 هي 2، اذا هي 2 غاسين 2. غاسين 8 هي 2 غاسين 2. سيتادير كوا ديما حاول تبسط y de x égale a cosinus racine 8 هي 2 racine 2. هاد الراسين هي ديال 2 زائد b
sinus ديال 2 racine 2 tel que AB appartient à 1. إذا هذا هو الحل. هذا هو الحل ديال A cosinus جوج racine جوج x plus B sinus 2 racine 2 x tel que AB appartient à 1. هذا هو الحل ديال المعادلة التفاضلية ديالي. متفقين؟ إذا حنا درت لكم لو كور وابخي درنا دي زيكزومبل وتا البروبريتي هذه سمي بروبريتي. هذه بروبريتي حتى هي البروبريتي حتى هي درنا لها ديمونستراسيون ديالها درنا ديمونستراسيون في الاول. اذا فوالا سيتي تري امبورطون كوم اكزرسيس. علاش كوم بروبريتي زيكزومبل؟ علاش حيت كنشوفوا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال كنشوفوها في الميكانيك كنشوفوها في الفيزياء. هادشي علاش دابا حنا في المقرر ديال الاشتقاق ديال اولى بكالوريا علوم كنديروا فيها غير هاد المعادله التفاضليه فقط كنهتموا بها. علاش؟ حيت عندنا ماده الفيزياء كنطيحوا في هاد المعادله التفاضليه كنحتاجوها وكنحتاجوا الحل ديالها. اوكي، قريتوا المعادله الزمنيه وقريتوا المعادله التفاضليه ديال سواء الميكانيك سواء الالكتريسيتي. الميكانيك والالكتريسيتي بجوج، البوبين ريزيستونس الوشيعه ولا ريزيستونس. عندك الوشيعه ولا ريزيستونس وهادو بجوج الوشيعه ولا ريزيستونس الا درتيهم في واحد السيركوي فيرمي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي تميز لك هاد لو سيركوي غادي تكون سيت اون ايكواسيون ديفيرونسيال كي سيكري دو سيت فاسون y سكوند زائد اوميغا او كاري زائد y. شكون غادي يكون كيلعب y في حاله الوشيعه ولا ريزيستونس؟ اي غادي تكون اي لو كورون اي غتكون عندك اي سكوند غتكون عندك دي او كاري ديال اي سور دي تي لو كورون زائد اوميغا او كاري فوا اي او كاري en fonction de ti égale 0. هذه في حالات الا كانت عندك الوشيعه مركبه مع من لا بوبين مركبه مع لا ريزيستونس اون سيري. وعاوتاني الا كان عندك لو كوندونساتور المكتف مركب مع لا ريزيستونس غادي تكون عندك المعادله التفاضليه اللي كتميز لو سيركوي ديالنا غادي تكون فيها او لو كورون تكون او ولا غادي تكون لا شارج كيو ديال لو كوندونساتور. اذا بغيت نقول لكم باش ما نكثرش عليكم هاد ليكواسيون ديفيرونسيال غادي نلقاوها في الفيزياء. هادشي علاش كنهتموا بها في الدرس ديال الاشتقاق، مع العلم انه في البكالوريا غادي يكون عندي واحد الدرس ديال المعادلات التفاضليه كامل. اوكي، نتمنى يكون هادشي مفهوم. الو بروشان فيديو ما غاديش نكثروا في هاد البروبريتي. بروشان فيديو نصاوبوا هاد ليكزارسيس. اوكي، ليكزارسيس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال كذلك ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال.